يتما جن التاريخ كلشي توقع ديال السوق الصلح توقع ماشي كلشي يوذا المتواضعين نهار ذا كلشي توار نهارا قرر التطور كلشي مطور. وتو نعم سيدي قويت رحيمة وسيدي تعرض نوضني قديمان ونهار ذا غيا نهارا كلشي كان مشاكل انساني وسيدي الله يرحم الوالدين كلشي مرة نازل حموادين كلشي هذا يسمح ذايس نهار لا نهار وسنبو فهمت لا هذه عمار عديس هذه يورس واخا ما تلعنوا واحد المديك غادي يقيموا ساعة اي نهار 9 نهار وقت رخو بينشيتو فريتار حيماز اتاي كلشي خصها ديال اذا صبحا فهمت كلشي ديال اذا صبحا نهار كذا من مريض دروس نينا دينا ودي انا هذا كذا فهمت دارين انت بلديين انت روميين فهمت كلشي الحمد لله الخير موجود رخو تسا بيبي اذان لا اذان يسوم هبره الحمد لله الخير موجود. الجودة سيدي مليح الحمد لله حتى البركة هو البركة الدار الحمد لله. دايس سجن التاريخ كلشي دايس كلشي دايس كلشي ما مرا وقع شو من غيشان تمور ما فهمش المشاكل كلشي عترنت ديال السوق وقيدو نهار لا نهار قد وردنا انا تورد كاع ذاك كثر. والسلام عليكم ورحمة الله. السؤال ديال المستوى بالنسبة لاقيدون الزمان تو كنا من شغيني خيتي العنج الدور ديال المجتمع ماشي اللي خدمنا تو كيجي الوقت باش نتعوض ناخذ والدينا تو يقدرون ديال الزمان يتمسك لي سودان تحل الناس المشاكل الانسان تقريبا التعيح الملاكمة اللي غنمسك تجيب تورق هاوي عرستورا تقلي تو غالبا امسك وقيض شتو جديد تبقى تحولي شتو معروف شي وذاني اقليما يعني غتجي 66 تقالايت تقال هذه قال مريم رقيقه وحوليش فهمني توجي حتى تقديني العقود مريم خص ديك 12 شهر الايرا شنو يمشي تعوض الوالدين تو هذا هو العادل اللي كما جيت تعرفيها سموني ديني ولا تعرينا يقدر فهمني كلشي تواني يتاج الدور الشغل ايد عارف غادي الشيء فهمني لا الدور مهم نحرا لا نحرا الوروق يدور تسديودان هذه قيم هذه هذه سولان الوقت تبدل توالي مشقة على كل شيء مش تدخل قدام الوكالة هذا تفتين هذا اقشو الخوا كون سيلا تتميتت يسس لا حول لا حول عندو كنسبس خالدي بالا تسبس القنده ملي غادي المولا قال البخاري وذويا صافي ما نهني الزمان ما تغناش تواجد الدور الناغري فهمني ولا ولا الشغل كنا قاش مسرقان العيحان مرود عندي سوق خمسة قلب قيدون وصل كيش نطلع شي هنا باش واش قبل قيدون باش ندور المغرب عاود غادي يشق الزيت ماط هذا عدد ديال القيدون واش توتمر غادي يوضع تو الزمان في علاقة السؤال جناحات اللي تدي مستوى قلت له الزمان تحليج وتصلح كامل والله العظيم باش نسدي الشورى تغادي نوضع مقرن تنحزق كيفاش غيسيور يقرا شفيق السيدي كيسالي ديك السالي تسلحي نهار تقني واحد سبحان الله العظيم نيت هذا هما تيلو ايوا الملايين السلام عليكم. شنو اللي كيخليني نجي الماكلة للقيطون؟ حيت هذه بقات فينا عادة من القديم، كنا كنجيو مع جدودنا ومع والدينا، وقد ضروري دابا بحال مناسبة من السيمانة للسيمانه كنجيو نتلاقاو هنا مع الحباب وكنجيو ناكلوا معاهم شوية ديال الحوت وكنهردوا شوية ونجبدوا نهضروا على الماضي ونهضروا على شنو جاي ونشربوا كاس ديال اتاي وشوية قهوة كما قال، وهذا الشيء اللي كاين. شنو كتعرفوا تاع الماكلة القيطون؟ الماكلة القيطوني خصك غير تعرفي تمشي الماكلة حلوة احسن من ديال الدار، الحوت ديال الدار ما يخرجش كما القيطون الصراحة. في قديم الزمان القيطون كان هو بحال كيتلاقاو فيه الحباب، كيتلاقاو فيه الحباب اللي بعاد، وكيتلاقاو فيه الناس اللي بزاف ما شافوا بعضياتهم وكيهضروا على المشاكل ديالهم ويسولوا على الحباب ديالهم وكيفكوا المشاكل ديالهم في القيطون. كيتلاقاو مع الناس الكبار كانوا كيفكوا المشاكل ديالهم ويتصالحوا فيه ويبيعوا ويشريوا فيه، كل شيء كان في القيطون. هذه شحال كيتسولوا على يعني على الحباب ديالهم اللي بعاد وعلى شنو كاين وشنو هادشي اللي كاين. نعم سيدي تتاسنت تحدي ولاد السناتاي قاويت رخود لا غير ماكله على حساب الساردين الشنفن، على حساب الساردين الشنفن واحد. الماكلة الصباح شوية، الماكلة الصباح واحد اكثرية يسرمان، اكثرية يسرمان بكري لا تقوان على حسابها تاي السكر صافي القاويت. تقنا موسى الحوايج تسمى المونان صرحني وذاني غير قد التجارة غير كذا غير هارد الخسان حاسس. يعني نهار الوقت اذا ولا الماكلة الوقت اذا صافي الاساسية الماكلة هي يقيم الخو. يلا ها تعجب ياسر ما ندير السوق. عيني تسعد حتى ولا يعطيك الصحة.